سؤال: ما هو تاريخ صوم الرسل كما نعرفه اليوم في الكنيسة القبطية؟ كان الآباء الرسل القديسون هم أول من صام هذا الصوم بعد صعود الرب مباشرة إلى السماء، وحتى حلول الروح القدس عليهم في يوم الخمسين، فهو في بدايته كان 10 أيام من الصعود إلى العنصرة. أما كتب المراسيم الرسولية التي دونت باليونانية في القرن الرابع الميلادي ثم ترجمت إلى القبطية في القرن العاشر الميلادي ثم إلى العربية في القرن 13 للميلاد، أوردت عن هذا الصوم ما يلي: ومن بعد أن تكملوا البنتقسطي اللي هو عيد العنصرة يعني، عيدوا أيضا 7 أيام، وبعدها صوموا أسبوعا آخر، لأنه يجب أن نفرح بموهبة الله التي أدركتنا. هذه الإشارة القديمة بتوضح أن صوم الرسل في القرون الأولى للمسيحية كان أسبوعا واحدا، يبتدئ بعد أسبوع من عيد الخمسين، لأنه لم يكن ممكنا أن نصوم في أيام الخمسين التي عرفت في الكنيسة لأنها أيام فرح. الكتاب الثامن من المراسيم الرسولية أورد ذكر صوم الرسل، بيسميه أيام الرسل بدون أن يحدد مدته، وكان في الوقت ده بيتكلم عن الأيام التي يلزم الكف فيها عن العمل. الأنبا ساويرس ابن المقفع في القرن العاشر الميلادي يشير إلى صوم الرسل، وبيقول في كتابه مصباح العقل ما يلي: أما سائر الأيام التي تصام فهي صيام الرسل والصيام في مدخل الميلاد، إلا أنه لم يوضح مدة هذا الصوم ولا متى يبدأ. صوم الرسل بوضعه الحالي ورد في القانون رقم 17 من قوانين البابا خريستوزولوس في النصف الثاني من القرن ال11 الميلادي، بتحدد أن صوم الرسل يكون ثاني يوم عيد العنصرة، ونهايته يوم 4 أبيب اللي هو 11 يوليو، وبيكون اليوم التالي على طول عيد الرسولين بطرس وبولس. ولكن يبدو أن البابوات الأقباط الذين أتوا من بعد البابا خريستوزولوس ظلوا يراعون صوم الرسل بحسب طقسه القديم الذي ورد في الدسقلية، اللي هو إيه؟ اللي هو صوم لمدة أسبوع يبدأ بعد أسبوع من عيد البنتقسطي. في القانون رقم 14 للبابا كيرلس الثاني 67 اللي هو جه بعد البابا خريستوزولوس مباشرة، نقرأ: يجب على جماعة النصارى أن يصوموا 40 يوما نقيا وصومي الحواريين والميلاد في وقتهما. صوم الحواريين اللي هو صوم الرسل يتصام في وقته، الذي يؤكد أن البابا كيرلس الثاني كان يقصد صوم الرسل بطقسه القديم، أي 7 أيام بعد أسبوع من عيد العنصرة، هو أن الفصل الثالث
من ال 12 فصل القانونية البابا كيرلس الثالث ابن لقلق في القرن ال13 يقول حفظ صوم الأسبوع بعد ال50. يعني لحد القرن ال13 الميلادي كان لسه في حاجة اسمها حفظ صوم الأسبوع بعد ال50. وهكذا نلاحظ إن مدة صوم الرسل التي قررها البابا خريستوزولوس في النصف الأخير من القرن ال11 الميلادي لم تمارسها الكنيسة القبطية حتى منتصف القرن ال13 الميلادي. أي ظلت الكنيسة القبطية وحتى القرن ال13 تراعي مدة صوم الرسل أسبوعا بعد أسبوع من عيد العنصرة، وهو نفس الطقس الذي لا زالت تمارسه بعض الكنائس الأخرى في الشرق المسيحي. أما قوانين الصفي ابن العسال في القرن ال13 الميلادي فهي التي أحيت من جديد القانون اللي وضعه البابا خريستوزولوس بخصوص مدة صوم الرسل، حيث تذكر قوانين ابن العسال أن صوم الرسل يتلو 50 وفصحه في 5 من أبيب، وهو ما انتشر في الكنيسة القبطية بعد أن نقل ابن كبر إلى كتابه مصباح الظلمة وإيضاح الخدمة ما تذكره قوانين ابن العسال عن هذا الصوم. وهكذا نجد أن قانون البابا خريستوزولوس بخصوص صوم الرسل هو الذي ساد مؤخرا في الكنيسة. ثم جاء البابا غبريال الثامن 97 أواخر القرن ال16 الميلادي، حاول أن يجعل مدة صوم الرسل 2 أسبوع فقط، إلا أن هذه المحاولة لم تستمر طويلا، وهكذا استقر أن يبدأ صوم الرسل بعد عيد العنصرة مباشرة، وهي بداية غير ثابتة لأنه مرتبط بعيد القيامة، ويكون فطره دائما يوم 5 أبيب 12 يوليو، ولذلك تتأرجح مدة هذا الصوم في الكنيسة القبطية ما بين 15 إلى 49 يوم، بينما يأتي صوم الرسل في الكنيسة البيزنطية متأرجحا ما بين 29 يوم كحد أقصى له أو لا شيء من الأيام في بعض السنين. ففي مدة 40 سنة الأولى من القرن 21 للميلاد لا يوجد صوم للرسل في السنوات 2002 و2013 و2024 و2040 ميلادية، ده عند الكنيسة البيزنطية. فالكنائس الأرثوذكسية البيزنطية تفطر أسبوعا بعد عيد ال50، ثم تبدأ صوم الرسل الذي ينتهي في 29 يونيو طبقا للتعديل الغريغوري. وهذا هو السبب في أن مدته أقصر عندهم مما في الكنيسة القبطية التي تتبع التقويم اليولياني في حساب الأعياد المتنقلة. وأخيرا فصوم الرسل عند السريان الأرثوذكس كان 13 يوم، خفضت إلى 3 أيام، وعند الكلدان يوم 1.
وهذا الصوم غير معروف عند الأرمن الأرثوذكس وغير معروف عند الموارنة. كده أنا انتهيت من إجابة السؤال.